السلام عليكم متتبعين قناة الطبخ مع عز العبدي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بصحة جيدة وفي احسن الاحوال كيف ديما. كنشكر جميع الاخوان والاخوات من ارض الوطن وخارج ارض الوطن على التفاعل الدائم ديالكم. الله يحفظكم ويضمنكم وييسر اموركم كاملين بدون استثناء. واليوم ان شاء الله نهار جديد وعرس جديد ومناسبة جديدة في دوار العيسات. تحية للناس العيسات، وتحية لمولاي السلطان، وتحية للعائلة الكريمه، وتحية لموالين الدوار وعائلته كبيرا وصغيرا، وتحية للمغاربة والجمهور الكريم والمتبعين، وتحية للحاجة الرباط، تحية للحاجة الرباط، لا تنسى ولا غابت تسنى ولا حضرت الدله. تحية لخوتها وخواتاتها، وتحية لوليداتها، وتحية للزوج كريم، وتحية للناس اللي معاها في هذيك المويضع تما، تحية ليهم، وتحية لجميع الناس، وتحية للداخليه والخارجيه، وتحية للمخابرات المغربيه، وتحية ل la DST، وتحية للشرطة الالكترونية والعلمية والتقنية والجدرميه والمخازنيه والبوليس البوليسيه، كل شيء تحية لكم. وتحية لسيدنا على راس القائمه، الله ينصرو والله يزيدو سداد في المداد، ويغلبوا على من عاداه ويشافي ويعطي صحيحته هو وجميع المسلمين. مرحبا بكم. عاد ديال الفرانك ديال الدجاج 1000 فرانك، 1000 فرانك. الفاهم يفهم واللي ما فاهم يقلب على اللي يقريه. 1000 فرانك كتعني 200 طير ديال الدجاج. ملي تسمعوا شي واحد قال 1000 فرانك هي 200 طير ديال الدجاج. وعندنا عجله، اللهم صل عليك رسول الله، بقرونها، ماشي فرطاسه، ما كندبحوش الفرطاسه. وعندنا groupe العيالات وعندنا ولد الصوبه للرجال. ان شاء الله عرس غيكون متخم. تبعونا في الاسرار ديال الطبخ وتبعونا في الاجواء ديال المناسبه. انا كنشارك معكم المناسبة وانا غادي في الطريق، يعني من المقدمة والعرض حتى الخاتمة، حتى كنسالي العرس. غادي يدينا السي عبد السلام، تحية ليه من هذا المنبر. وغادا معايا لالاكم توريه، وغادا معايا لالاكم نعيمه بنت خويتي، وغادي معايا لالاكم الفنان. الا تقلقت شي وحده ولا شي حاجه، المهم راه لالياتي انا، دوك العيالات الثلاثة كنرفع عليهم القبعة حيت خدامين بعرق كتافهم. وتحية لكل امراة، كل امراة حره غره كتخدم من اجل لقمة العيش الحلال وفي اي منصب، ما تكونش عاد تبدل وتغير. اخبار فروسكم والفاهم يفهم، لان يعني هذه اشارة كيفهموها غير الناس العقال. يعني ما تبيعش غير لحمها. باش نشرحها للناس اللي ما فاهمينش، ملي ندير لك هوك، المراة تكون عا ما تبيعش لحمها وتخدم فاش ما كان، شتي تطلب تسعى تعط الله وتعيش. المهم تحية لخوتي المغاربة كاملين، وانا راه عباكم العبدي، راجل شارف، الكميش في وجهي، مهلل، ما عنديش الاوراق، مضر، شوفوه. المهم شريف ادريسي من القاع، عاش الملك وشاء من شاء وابى من ابى. دخلوا عمانا لدوار العيسات. المهم عندي 9 دقائق و2 دقائق 3 دقائق، هي هذيك 11 دقيقة. مرحبا بكم، تبعونا لدوار العيسات. قال لكم عبد السلام العيسات، ومن العيسات ان شاء الله غادي نمشيو لخنيفره، ما تزابيوش. ومن خنيفره غنجيو عند ولاد زهره، من عند ولاد زهره من عند ولاد بوانا، ومن عند ولاد بوانا ان شاء الله لعند السي عبد الخالق الهتهوت القزار. تحية ليه غادي تسنى ولا حضر يدنا. وهذا راه الحسن، تحياتي، الله يحفظك الحسن، الله يبارك. وراه معمر لينا تاي وداير لينا القهوة ومقوي لينا فيها الزقر، زعما هو السكر. المهم مرحبا بكم. حنا راه كنبغيو نضحكوا، المسمومات الصقعات بنات البرتغال، راه كنبغي نضحك. بنات الصبليون بكري كانوا الصبليون يجيو عند المغاربة، اليوم ولاو المغاربة يحرقوا باش يمشيو للصبليون في قوارب الموت. حياني قال لي بعد تكفاو المتارد قعدوا الزلايف. هذه حتى هي راه شحيطه، هذه ديال المتارد، يعني حنا هما المتارد، حنا ما ولاد العائلات. ملي تقعدوا الزلايف هما دوك السراح الخماسه اللي مع عندهم طاسيله مع عندهم عصر ولاد البرتغال، ولاو كيجيو قال لك حنا هما حنا. وشوفوه كل خروف في القبيلة باه معروف، وكل واحد مكتوب على ظهره ولد. المهم انا كنبقى عزيز العبدي الشريف الادريسي الهاشمي، ولد الحاج محمد بن الرباطي بن عبد القادر بن الشيخ البشير بن مرحال بن عمر بن عمار بن الشرفاء الادارسه الهاشميين. الا جيت نحط بوك الشجرة ديال العائلة الدوخ، عطيني تاع تال الجد ما غتلقاش، تال الجد ما عندكش. يلا تحية لخوتي المغاربة ومرحبا بكم. حباب العبدي راني عارفكم كيعجبكم بسطي وضحكي، والراوي راه ما دايعين في البلاد، خليهم. المهم الجدرميه راه كيجمعوا فيهم واحد واحد، ما كيخلوا فيهم حتى حرامي. تحية للمخزن، تحية لمولين الصدر، مرحبا بكم. هنا بالنسبة للدجاج 180 طير ديال الدجاج دول اللي طيبوهم اليوم العشاء. الكبادي والكناصي كلشي ها انتم. دابا هادشي غنشرملو انا، ما غاديش نخليه هنا في البانيوات، ما غاسلينو حيدوه من الطابله باش غادي نبداو حنا نشرملو فيه. جمعنا ليه العطريه ديالته وتابعونا ان شاء الله انتم الخير تبارك الله. ها هي هنا العطريه اللي غادي نحتاج. عندي كيلو ديال السكنجبير غادي ندير منه اللحم والدجاج، وكيلو ديال الخرقوم غادي ندير منه اللحم والدجاج، هذا كمون. هنا نص كيلو ديال المروزيه، ها هي نص كيلو ديال المروزيه. وهنا واحد 40 درهم 800 ريال ديال البسيبيسه غادي نزيد منها بحال غنقسم النص ديالها. وهنا غادي ندير شي رابعه تقريبا، رابعه ديال المروزيه. وهنا عندي نص كيلو ديال البزار غادي ندير منه تقريبا رابعه وشي حاجة. هنا غادي ندير 4.5، 4.5، 4.5 ديال سميتو ديال الخرقوم معرق، و4.5 ديال السكنجبير. هذا كنعطيكم المقاصد ديال 180، حيت 100 كنخدم برابعه، 120 كنخدم برابعه ما كنفوتهاش. 80 كنقص، و60 كندير نص رابعه مثلا وشي عاشق ولا شي حاجة، او نص رابعه بالضبط. وهنا السمن حار، ها هو كيلو ديال السمن حار غادي ندير تقريبا نص كيلو ديال السمن حار، نص كيلو. الملح ما كنديرش في الدجاج. هنا عندي كل هاد الصمطه هادي كنديرها في 20 فروج، 20 فروج. هنا عندي 180، 180 ديال الدجاج بحال 20 40 60 80 100 160 140 180. 8 الصمطات غنخدم ب8 الصمطات، 8 من هادو كتعطي 180. هنا ضروري من الملون غذائي، ما تقولوش لي لا ما ديروش ولا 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 ولا، ولا الى اخره، ما غيعطينيش اللون، غيبقى لي الماء الدجاج بيض. وانا ما كنقليش في الزيت، انا ما كنقليش في الزيت، كنحمر تحت الفرينات او الفران. هنا عندي 8 الربطات ديال المعدنوس و4 ديال القزبر، 8 الربطات ديال المعدنوس، كل مرة على حسب الربطه، كل مدينة وشنو كاين للربطه. بلاتي بشوية، الربطه اللي صغيرة والربطه اللي كبيرة. عندي تقريبا غنقول لكم درت واحد بحال كيلو ديال الحامض، كيلو وربع ما بين مرقد وخضر، ما بين مرقد وخضر. والثومه درت تقريبا واحد نص كيلو ديال الثومه وزدت عليه شي حاجة. الثومه في الحال سخون صعيبة، راه ماشي تسمعوا الثومه هي الدجاج، الثومه راه كثرتو منها كتزفر لكم الدجاج. وحتى بالنسبة للسكنجبير، حق السكنجبير هو الدجاج، حتى هو الا كثرتو منه كيمرر كيخسر لكم الماكلة. بالنسبة للبزار الا كان منيل كيخسر الماكلة، كيكون حار. الا كان شوية حرش كيكون مزيان، يعني غيدوب مع الطياب. فلهذا ديما ردوا البال، البزار ما عمركم تنيلوه اكثر من القانون، كيحرار. هادشي راه حنا يعني عن تجارب. هنا عندي ورقة سيدنا موسى، ورقة سيدنا موسى داخله في العشوب ديال المروزيه هي والبسيبيسه. ها انتم هاد العشوب ديال المروزيه فيهم بسيبيسه وفيهم قعقله وفيهم نويويره وفيهم الكبابه وفيهم ظهر الفلفل وفيهم هاد ورقة سيدنا موسى هي 6، وفيهم السكنجبير وفيهم الخرقوم علق وفيهم البزار الابيض وفيهم البزار الكحل وفيها الخلجلان، هي تقريبا 11، وفيهم اش كيقولوا لها، الزعفران حر، وفيها المسكه الفاسيه، وفيها الباديان اللي هي نجمه الارض، وفيها حبه حلاوة، وفيها النافع. انا وصلت 20، وفيها الجلجلان هي 21. شنو ثاني؟ القرنفل، عواد ديال القرنفل او المسمار، وفيها شنو ثاني مهمتي. المهم هي تقريبا 22 عشبه او 23 عشبه، هي راه فيها شي 25 عشبه، 25 مشاو ليا شي جوجات من راسي اللي مشاو ليا. دائما كنقول لكم غنذكرهم لكم، انا ذكرتهم، ديروا ورقة وستيلو وقيدوا هادو، انا ما غنحاول نذكرهم لكم فين ما نتفكر شي حاجة. هادو هما العشوب اللي في هذا النوع من المروزيه باش كيعطونا هاد التشكيلة ديال البهارات باش كنصاوبوا الدجاج. ودابا على بركة الله، ربما نكون فتكم وقبلوا عليا. ودعوتكم ليا بالشفاء، الله يحفظكم. حتى انا كيف ما كان الدعم معكم الدعم. اليوم راني خدام ومهدود، انا العظم الصحيح ما عنديش، العظم الصحيح ما فياش، الحمد لله والشكر لله على كل حال. انتم مال الخير عشانا مساكن، الله يخلف عليهم والله يدير بحسابهم، الله يجعل لهم في ميزان حسناتهم. كرمونا هاد الناس، الله يكرمهم في الدنيا والاخرة وفي وليداتهم، الله يجعل ربي يسهل عليهم. تعالى بنت خوتي، الله يخلف عليهم. انتم راه حطوا لنا مساكن العشاء وعمروا لنا اتاي في الاول، راه ما صورتوش، حطوا لنا الحلوى، حطوا لنا الخبز، المهم كلشي الحمد لله. راكم عارفين الكرم ديال المغاربة، انا ما غنقولش غير عبده، ولكن راه المغاربة الحمد لله كاملين كرامة، الله يخلف والله يدير بحسابهم والله يثبت لهم الاجر ويكمل لهم كلشي بخير ان شاء الله. هنا ان شاء الله كيف ما كتشاهدوا الدجاج عاودناه كامل غسلناه، على ود ملي قلبته لقيت شي وحده ربما رشدته بالملح من الفوق، يعني بحسن نيه، ماشي حسن نيه، كتسحب لها الملح مثلا غتحافظ ليها على الطراوه ديالته ولا على ما يخسرش ولا شي حاجة. هو راه ما مغسول حتى العشية، راه فات المغرب، عاد حنا قبل ما يعني قبل ما نجيو في العشية لقينا بحال نقول لقينا باقيين كيغسلوا فيه. ملي جيت كنقلب قلبت الفروج بحال هكا غنبدا نشرمل، درت الفروج هكا لقيتو فيه التحتريب، ملي قلبتها لقيتها ملح. انا ما تقتش، ما نكذبش عليكم، الوسواس ديالي قال لي والو عزيز الدجاج كله غيكون فيه ملح، ربما يشرب ملح، الملح كتخسر. اضطريت انني نغسلو كامل، عاودت ليه الخلطة السحريه اللي كندير فيها البصله وكندير فيها السكنجبير وندير فيها الهريسه وندير فيها الحامض، وغسلته. هما راه كانوا 3 طوابل صافي. ان شاء الله هانتوما 180 تقريبا، نقول 1000 فرانك كاع ماشي مشكل. هنا الدجاجة هو كيتشرمل، واللي تشرملت كنحطوها في الطنجره، واللي تشرملو كاملين هما كنستوفيهم فيهم فوق بعضياتهم، 1 لا 2 3 4 5 ومازال ان شاء الله. هانتوما الدجاج كنعزلوا الغليظ مع بعضياته، كنعزلوا الرقيق مع بعضياته، وكنعزلوا الوسطاني مع بعضياته. دائما كنقول لكم الدجاج الغليظ ما يتحطش مع الرقيق، على ود باش من الرقيق يطيب قبل الغليظ وكيهرى. ديما الرقيق مع الرقيق في الطنجره، والموسط مع الموسط او ال moyen، والغليظ اللي كيكون غليظ بزاف حتى هو يكون في الطنجره بوحدو، باش ملي كطيب الطنجره كطيب مجموعة. صافي هادشي اللي كاين، وتابعونا ان شاء الله. وحنا باقيين تما مازال. هنا بالنسبة للبصله حنا كنوجدوا كل شيء في الليل. دابا الحال بارد كاين السمر، شوفوا البصله هي كنوجدوها ما كتخسر ما والو. ها مازال بقى عندنا البصله ان شاء الله باش غادي نطيبوا 180 ديال الدجاج، يعني راه غادي نلعبوا على واحد 40 تقريبا كيلو ديال البصله على هذا العدد. يعني كل ما قل كنقلل البصله. انا راه ما عنديش الدغميره كي كنقول لكم دائما هي دغميره البصله، لا، عندي الدغميره ديال الكناصي والكبادي. البصله غير كنقولوا كتخيط لينا ديك المرقه، وهي على الكبده ويكون الليدام صافي راه كتقاد الامور. وبالنسبة للكناصي ها هما صافي سلقناهم ان شاء الله باش غادي نصفوهم نغسلوهم ونقطعوهم. وهنا local العمل الناس هما سالاو عشاهم. بالنسبة للحم راه هو 3 طوابل. هنا ان شاء الله فين غادي نطيبو، هنا كنرش دابا باش نجمع الدنيا ان شاء الله. هنا كانوا العيالات هنايا ديال الدار، هنسير كنجمع في ال poubelle. وتابعونا ان شاء الله باش نقادو الفورنوات ونقادو المسائل ديالنا، وغادي نخدمو. غادي نديرو الفورنوات ملي وغنستف الفرينات ضروري من هنايا. علاش انا كنرش دابا في الماء؟ باش كنشطب وكنرش في الارض على ود باش تصبح لاصقه، تصبح لاصقه، يتستفوا لي الفرينات في هذا الاتجاه كامل لهذا الجهة. وتابعونا ان شاء الله، الله يثبت الغرس المولي العرس ويجعل لهم كلشي مبارك مسعود. هنا ان شاء الله صافي انتم عندي 11 طنجره، 11 طنجره عمرتها، هادو مقادين، وهاد 2 طناجر فيهم الزيادة، بحال عندي ولات عندي 12 طنجره، راه باقا 12 اخرين حتى الصباح ويتغسلوا. ها مايا تقلت كلشي صافي، ها انتم كيف ما كتشاهدوا كلشي تقلتهم 12، و la sauce ها هو باقي فيه هادي. هنا ان شاء الله كي قلت لكم هما ستفت شطبت، هنا الفرينات هما ستفتهم، ليرة اللحم كاين تما. هنا ضربت فورنوات 4 وجدتهم باش الصباح ان شاء الله نبدا نغلي في الفورنوات ونحط فوق الفاخر. والهي درت هنا درت الغسيل، البانيوات ديال الغسيل مع السداري صافي. راه هذا هو local العمل. هانتوما كيف داير. هنا راه غيسقفوا لينا الدراري، غيسقفوا لينا بواحد ال bâche غيزيدوه لينا. وتابعونا ان شاء الله حتى نكملوا، والله يثبت الغرس الموالي للعرس.